المخابرات الحية من بعده بتفوت انت ورا. باخذ الراس انا وبركض فيه، هو بياخذ ويركض فيه على السجن. okay، حتركض فيه لقدام، حترجع تروح لوين؟ لورا. لورا، اجباري تروح لورا لانه بالاخر في عندي ثلاث اشخاص هون. بهذا الوقت شربل كرم بس تقطع سحر بتقول افتحوا العنبر، افتحوا العنبر، افتحوا العنبر بسرعة. شربل كرم بيركبوا غريب. okay؟ الجوب صعب، في معنا مهدد، وينك؟ بترد عليه. بس في معنا مهدد. بقول داخل هون شربل كرم، اطلب الدعم، اطلب الدعم. okay؟ بهذا الوقت.